في صراع شرس مع قوة البحر. نشرع اليوم في رحلة نحو المجهول. سفينة غامضة جرفتها الأمواج، من أين أتت وماذا كانت تخفي بين طوابقها؟ وهل نجا أحد من ركابها؟ اليوم نعود إلى هنا، نغوص، ننبش بين الحطام، نفتش عن خيط يقودنا إلى الحقيقة. في هذا العالم الصامت سنراقب ذكاء الأخطبوط الماكر، كيف يفكر، كيف يخادع، وأي الأسرار يخفيها في جحره. أنا محمد، وهذه رحلتي إلى المجهول، لكن تذكر في الأعماق لا شيء يشبه ما تراه في السطح. الأسماك في المحيط واش كتكتسب خبرة بحال البشر؟ يعني واش كتنمي الذكاء ديالها مع مرور الوقت بحال البشر؟ هادشي اللي غادي نشوفوا مع عدة أسماك، والضيف ديالنا اليوم هو الأخطبوط. غادي نجربوا أخطبوط كبيرة ونشوفوا الذكاء ديالها، وغادي نقارنوه مع أخطبوط صغيرة ونشوفوا واش فعلا كتنمي الذكاء ديالها مع مرور الوقت. كانت المياه صافية، وهذا هو المكان الذي خرجت منه السفينة الليبيرية التي جرفها البحر مؤخرا، وها نحن هنا من أجل البحث عن مفقوداتها الغارقة. ترى ما الذي سنعثر عليه في أعماق هذا المحيط؟ هي اللي غرقات. السبب علاش ما غاداش ترجع هو أن كاين الصخور بزاف ما خلاوهاش تخرج. تما هذوك الصخور اللي كيبانوا تما غير شويه، اما اللي كاين هنا راه بزاف، يعني الماء قريب بزاف. شوف معايا هنا، شو انا لداخل والحجر كاين، يعني راه مستحيل يخرجوها من غير اللي يقطعوها طروفه. بسم الله. جهزت جميع المعدات استعدادا للتصوير، وركزت على استخدام عدة كاميرات لتصوير سلوك الأخطبوط من زوايا مختلفة. بدأت أبحث عنه، وكان أول أخطبوط صادفته متوسط الحجم، أي ليس صغيرا جدا. بدأت أحاول التعامل معه ومراقبة تصرفاته. بدأت بتحريك الطعم بطريقة تشبه حركة الأسماك الحقيقية لأثير انتباه الأخطبوط وأدفعه للهجوم عليه. ثم حاولت النزول إلى القاع لأتأكد من أن الأخطبوط قريب من الطعم. لكنه كان مترددا ولم يثق بالطعم الصناعي، فتركته يعيش. ثم وجدت أخطبوطا أخرى أكبر لم تثق بالطعم. ومع ذلك قررت أن أصطادها، فأخذت بندقية الصيد ووجهتها نحوها وأصبتها. وعندما أخرجتها ستلاحظون معي أن هذا الأخطبوط كان يتغذى على سلطعون صغير، والذي يعتبر من وجباتها المفضلة. لكي لا نجعلها تتعذب من الضروري تنفيذ القتل الرحيم، وسنعرف أنها ماتت حين يتغير لونها وترتخي أطرافها.
بعد أن اكتشفنا سلوك الأخطبوط الكبير صادفنا أخطبوطا صغيرة ولاحظنا سلوكه المفاجئ، ففي اللحظة التي شاهد فيها الطعم استعد للهجوم دون تردد، وكأن المهم بالنسبة له هو الحصول على الفريسة بأي ثمن. صغيرة يا فريسة، هيا لا فريسة، أطلقت سراحه، ثم جربت مع أخطبوط آخر بحجم كبير جربت معها جميع المحاولات باستخدام الطعم الصناعي، ولكنها كانت حذرة جدا. أخذت بندقية الصيد مرة أخرى وقررت اصطيادها أيضا. وهنا سنلاحظ كيف تدافع عن نفسها، فعندما أزلت الحجر الذي كانت تحتمي تحته كانت ردة فعلها أن فكرت في الهروب وأطلقت سحابة من الحبر لتحجب الرؤية عني وتفر. هذا السلوك ألهم العلماء لصناعة مواد كيميائية لها نفس التأثير لاستخدامها في الجيوش. أخذت السكين ووجهته نحو الأخطبوط لأنهي معاناته ويرتاح. وجدت هذه الصخرة وتحتها كان يوجد حباران. حاولت أن أصطادهما بضربة واحدة، فقلت في نفسي هل ستكون ضربة ناجحة؟ دعونا نجرب. حاولت تحريك أحد الحبارين لتكون الضربة دقيقة. وبالفعل هذا ما حدث. لو أنني ضربت واحدا فقط لكان الآخر قد هرب. في هذا الجحر المظلم كان يسكن الأنقليس أو ما يعرف بالسنور، لكنه كان حذرا جدا، فما إن أشعلت المصباح حتى تراجع إلى الداخل، مما جعل صيده صعبا. لكنني حاولت خداعه لاصطياده، تركته لبضع دقائق ثم عدت إليه بعدما وجهت بندقية الصيد نحو المكان الذي كان فيه. وفور إشعال المصباح كان لابد من الضرب بسرعة. والآن سترى كيف كان يحاول الرجوع إلى الخلف. لاحظ معي. وجهت بندقية الصيد، وبمجرد إشعال المصباح أطلقت الضربة، وقد كانت ضربة موفقة، لكن السمكة بدأت تقاوم داخل الجحر وتحاول الإفلات من الرمح. كنت أحاول سحب الرمح بهدوء حتى لا أمزق لحمها.
ومع آخر أنفاسي تحت الماء نجحت في إخراجها من الجحر. لكن حتى هنا لم تنتهي المهمة، فقد كانت على وشك الهروب، وكان الرمح قد بدأ ينزلق منها. حاولت أن أثبت الرمح جيدا داخل جسد السمكة قبل أن أخاطر بالصعود إلى السطح خالي الوفاض. كيشوف الضوء كيدخل، قد ديتها معاه، شعلت الضوء الراق مزيان. والله الا زوين. وقبل إزالة السمكة من الرمح لا بد من القتل الرحيم، وفي هذه اللحظة سنركز معا على نقطة الضعف لنقلل عدد الطعنات ونجنب السمكة الألم والمعاناة. راهو الباطو، ها واحد السلسله طرف من هذاك الباطو فاش كان جاي هنا غارق، كانوا كيلوحوا السلاسل، غيكون 100% ديالو باقي جديده. هاي هنايا غاد. لقد نسينا شيئا مهما، علينا أن نبحث عن فأس السفينة والمفقودات التي ضاعت منها. أول شيء عثرت عليه من بين تلك المفقودات كان هذه السلسلة الحديدية الخاصة بمرساة السفينة الليبيرية. ولا شك أن الأذكياء منكم سيفهمون أن فأس السفينة لا يزال معلقا بها. فهل أنت مستعد للبحث معي عن هذا الفأس؟ في رأيك كم سيكون حجمه وكم قد يبلغ وزنه؟ تابعت تلك السلسلة لمسافة طويلة ولم أرغب أن تنتهي القصة هنا. وفجأة لمحت قطعة قماش من سترة النجاة الخاصة بإنقاذ السفينة الليبيرية. تركتها وواصلت البحث عن الفأس. تخيل أنني ظللت أتبع أثره حتى شعرت أنني اقتربت من الهدف. واه شحال طويله، ما عاد فين غنبقى غادي. طويله بزاف. ها هو الباطو راه. بلا شك أنت الآن تريد أن تعرف أين موقع هذه السفينة. سأخبرك حالا. غادي نحاول نبقى غادي معاها حتى نلقى الفاس. 100% غيكون الفاس ديالها. راه هو الباطو، الفاس ديالو. وأخيرا وجدته. لكن المفاجأة كانت أنه كان أكبر مني حجما. كم تظنون أن يكون وزن هذا الفأس بالكيلوغرام؟ صراحة لم أكن أرغب في خوض المغامرة لمسافة أطول. ما رأيكم أن نعود لاحقا ونغوص أعمق للبحث عن مفقودات سفينة ليبيريا، وسنشارككم أسرارا قديمة عن هذا المكان بالذات. إذا أردتم الجزء الثاني اكتبوا الرقم 2 في التعليقات. في يناير من سنة 2025 جنحت سفينة تجارية على شاطئ مونيكا بمدينة المحمدية في المملكة المغربية. كانت ترفع علم ليبيريا ومحملة بكميات من الفيول. حين دفعتها العواصف نحو الساحل تدخلت البحرية الملكية بسرعة وتم إنقاذ الطاقم بالكامل دون أن يصاب أحد. وعندما خرجت إلى السطح صادفت أخطبوطا في هذا المكان. لم أكن أعتقد أنه سيكون هنا. وفي تلك اللحظة
تأكدت تماما أن الأخطبوط يطور قدراته المعرفية مع مرور الوقت. بفضوله اقترب من الكاميرا وبدأ يستكشفها. لم يعر أي اهتمام للطعم، بل ظل يتفحص الكاميرا ويتأقلم معها. ثم شعر فجأة بأن هناك قوة سحب من جهة الغواص. حينها أدرك الخطر وقرر أن يهرب. كيف يتغير لونه بسرعة عند لحظة الهروب، وكيف حاول الاختباء بين الصخور، وقد منحته فرصة للبقاء وتركته يعيش. مفقودات ديال هذه السفينه اللي ورايا، لقينا الفاس ولقيت واحد الجيلي ليموني ديال صحاب يعني ديال الانقاذ، لقيته تما تا هو غارق. يعني طاحوا لهم بزاف ديال الحوايج. في فيديو اخر ان شاء الله غادي نقلبوا هاد الطريق هذه، راه ما قلبتهاش كامله. هاد الطريق هذه اللي خرج منها الباطو ومن وراها تاهي. دابا نخرجوا نشوفوا الحصيله النهائيه اللي صيدنا اليوم اشنو فيها. داكشي اللي قلنا في الاول صدق صحيح 100%، وعرفنا بان الاسماك كتكتسب خبره مع مرور السنين. يعني ما كبرات الاسماك كتولي عندها معرفه كبيره في المحيط ديالها، بحال الانسان. يعني الانسان قد ما كبر قد ما كيوعى، والحوت حتى هو قد ما كبر قد ما كيوعى. وهذا الشيء شفناه ملي درنا هاد الفوتيره هذه. السمكه كبيره هي الاخطبوط الكبيره بقات كتشوف فيها وراده معنا البال ما بغاتش تقيسها، عكس فاش درناها الاخطبوط الصغيره تلاحت عليها بقات تابعاها واخا انا فوق منها، كتشوف فيا وهي تابعه ديك الطعمه. يعني باقي ما عندهاش مسكينه قد ما كبرات قد ما كتكتسب الخبره. هذيك فاش تكبر ونرجعوا ليها راه طلقناها، فاش غتكبر ونرجعوا ليها ما غاديش تشد. علاش؟ غتكون اكتسبت خبره وعرفات، يعني دوزت واحد الحوره في البحر مع الاسماك. شوف معايا دابا هنايا عندنا هاد الاخطبوط هادي صيدناهم، وهاد الاخطبوط صيدناه جوج، صيدناهم بالفيزيك، وعندنا جوج ديال السيبيات تبارك الله كبار، الله يجعل شي بركه. عندنا 5 البياسات. عندنا هذا الصندوق هذا الحجم الكبير. شي كل واحد يخلي لنا في التعاليق شنو هي الحاجه اللي عجباتو في هذه الخرجه هذه، وغادي نوريكم واحد الحاجه في الفيديو الجاي ان شاء الله كاينه في هذه الخرجه. ايوا هذه الخرجه هذه، وغادي نشدو الصران ديال الاخطبوط هذا، غادي نحتفظ به في الفيديو الجاي، وغنجربوا به واحد التجربه في هذه الخنشه هذه. وفي هذه الخنشه هذه ما غادي يعرفوها الا المتابعين الاوفياء القدامى. قولوا لي شنو كاين في هذه الخنشه، وقولوا لي شنو عجبكم في هذا الفيديو، وبغيتكم تخليوا لي عاوتاني في التعاليق شنو السبب ديال هذه العضه ديال هذه السيكه هذه. شكون اللي عارفها من هنايا؟ هذه راه شديتها معضوضه. شوفوا سبحان الله السناد من هنايا دراسي وطاير منها طرف.